شنو اللي صار داخل ارضية الملعب؟ امجد يحب بلده هواي، كل لاعب بالعراق يحب بلده كلش هواي. هذا الشيء اللي يميزنا على كثير. شنو اللي صار؟ من اللي ما صار سوء تفاهم، لكن يبقون الاخوان السعوديين اشقائنا. حدثت بعض الامور، يمكن نفس الشيء لو احنا فايزين بالمباراة كانت تحدث نفس الشيء، لذلك حاولنا ان نتفادى المشاكل، علينا ان نركز. الوعد. الان كأس العالم؟ الوعد كاس العالم، انا وعدك اذا كنت موجود او ما موجود الوعد كاس العالم، لانه هذه الروحية مال اللاعبين، عليكم انتم كاعلام توقفون مع هؤلاء اللاعبين في سبيل انه يتاهلون لكاس العالم. شكرا جزيلا. افضل مباراة للمنتخب العراقي في البطولة راح انا معاك، حتى بالتصفيات افضل مباراة، صح كلامك صح. لما تحدث بكره القدم افضل مباراة للفريق العراقي وحتى للفريق السعودي من فترة طويلة. هذه المباراة انطتنا دافع معنوي كبير جدا. هدفنا مو كاس الخليج، كاس الخليج نقدر ناخذها باي سنة، بس كاس العالم اكيد راح نبقى وتزيد من خلال دعمكم، وقفكم مع المنتخب. لا تذمون اللاعبين ولا تذمون المدرب، الان وقت انه نتكاتف في سبيل نصعد الكاس العالم.